Bonjour tout le monde, مرحبا بكم في ma chaîne YouTube. C'est Halima, votre coach de fitness. السوجي ديال اليوم بغيت نهضر على les femmes enceintes ولا المرأة الحاملة والرياضة، حيت بزاف منكم سورتو لي فام اللي حاملين كيسولوني بزاف على لي زيكزارسيس اللي يقدروا يديروا، واش يقدروا يديروا الرياضه، امتى يقدروا يديروها. دونك هذا الفيديو غادي نحاولوا نهضروا على هذا السوجي. واول حاجه بغيت بعدا نقول لكم ميرسي بوكو بور لي كومونتير ديالكم، لا هنا في يوتيوب ولا في انستغرام. دايوغ انستغرام ديالي حتى هو فيت باي ليما كيف ما هنايا. دونك ندوزو السوجي ديالنا اللي هو المراه الحامل او لا فام اونسانت. المراه الحامله عندها بوسيبيليتي انها دير رياضه عادي، غير هو 3 شهور الاولى، من شهرين حتى 3 شهور الاولى كتكون يعني يلاه بادي الحمل، يعني كيكون لو ريسك اكثر، وخاص فريمون تهتم براسها مزيان وما تجهدش راسها. شنو كنصح في 3 شهور الاولى؟ كو لا مارش، المراه اللي حامله دير غير لا مارش او لا لو سبور اللي يكون خفيف بزاف. تقدر اذا كانت مثلا في اون سال دو سبور دير غير طابي رولون لا مارش، وتقدر دير تمارين ديال اليدين مي على حسب الحاله. دابا المراه الحامله ما يمكنش حنا نعمموا ونقولوا ان كل شيء يمكن يدير هكا او لا كل شيء يمكن يدير هكا، لان كل وحده والحاله ديالها. كاين اللي الحمل ديالها كيدوز عادي، كاين اللي كيكون صعيب الحاله ديالها، يعني سا ديبون. و سا ديبون اوسي على المراه واش ديجا كدير سبور او لا، حيت كاينين لي بلوبار كيخافوا من انهم يزيدوا الوزن، يتزاد الوزن ديالهم، فحتى كتحمل عاده كتولي تفكر في السبور. وهنا ما يمكنش وحده ديجا كدير سبور غادي دير نفس الشيء اللي كديروا وحده يلاه ناويه دير سبور. دونك لي 3 موا الاولين كو لا مارش. الا كانت المراه رياضيه ديجا غادي تكون عارفه راسها شنو دير او لا غادي تسول الطبيب ديالها، مي اون جينيرال كو لا مارش. لا مارش كتبقى مزيانه في لي 3 موا الاولين او لا 3 شهور الاولى. من بعد هذيك 3 شهور عاوتاني كنشوفوا على حساب الحاله ديال المراه. دازت لي 3 موا الاولين عاديين، ما كاين حتى شي مشكل، ترونكيل، ديك الساعه تقدري تزيدي شويه في لانتونسيتي، نزيد تمارين ديال اليدين ديال الرجلين، نخدم على راسي مزيان. غير التمارين ديال البطن ايفيتي، ديك الساعه المراه حامله الدري كيكون في البطن، دونك التمارين ديال الكرش ما كنديروهمش، مي التمارين الاخرى نقدر نديرهم. حاجه اخرى حتى هي اللي ايفيتي هو التنقاز. المراه اللي كتكون حامله دونك كتفادى التنقاز، سورتو هذيك لي 3 موا الاولين. من بعد صا ديبون على الحاله ديالها وعلى الطبيب اشنو غادي يقول لها. اي وحده حملات ضروري تسول الطبيب ديالها على الرياضه، حيت حنا كندوي دابا، انا كندوي اون جينيرال، مي ما يمكنش ليا نعرف الحاله ديال كل امراه بوحدها، اي اون بليس ماشي انا طبيبه. دونك حنا كندويو غير اون جينيرال، مي اهم حاجه ديما المراه ملي تحمل خاص تسول الطبيب ديالها على حسب الحاله ديالي كي دايره. دابا ندويو على لي فام اللي بداو كيديروا سبور في هذيك لي 3 موا الاولين، و لاحظوا ان كاين مشكل مثلا شي نزيف او لا بعض الالام اللي قويه بزاف ديال الوجع. ما كندويش على الالام ديال السبور ولا ديال الميسكولاسيون، مي الام فريمون ديال الوجع او لا شي نزيف. دونك هنا راه بيان سور خاصها تحبس وخاصها تعطي لراسها الراحه. ملي كنقول الراحه ماشي غادي تمشي تنعس وانما يعني غدير لي زاكتيفيتي ديال النهار ديالها عادي، تحرك عادي، تمشي عادي، مي غادي تعطي لراسها الراحه حتى ترتاح وهذيك الحاله تفوت. وبيان سور هادشي ديما مع الطبيب، ديما نسول الطبيب. الا فاتت هذيك الحاله ديك الساعه تقدر ترجع السبور، يعني ديما نسول الطبيب ديالي اشنو ممكن يدير. مي كتبقى لا مارش مزيانه في كاع لي كا، ومن بدايه الحمل حتى لاخر الحمل كتبقى لا مارش مزيانه. حاجه اخرى بغيت ندوي فيها هي على الريجيم او الواحد ينقص الوزن ديالو في مرحله ديال الحمل، فهو امر شويه صعيب بزاف. فالمراه الحامله تقدر انها تحاول انها ما يتزادش الوزن ديالها بزاف، اوكي، ولكن انها تنقص الوزن في هذيك المرحله شويه صعيبه، وخاص فريمون واحد النظام غذائي طبيب مختص. دونك كنحاولوا بعدا غير ما يتزادش الوزن بزاف. هو راه غادي يتزاد، سي نورمال، هذيك لا بيريود سي نورمال كيتزاد فيها الوزن، مي كنحاولوا انه ما يتزادش بزاف. فالتغذيه مهم تكون متوازنه، لا اكثر ولا اقل. دونك قضيه الريجيم
حتى من بعد الحمل. عاد ديك الساعه كندوي على نقص الوزن، اما الريجيم راه ضروري وقت الحمل ولا من بعد الحمل ولا في الحياه العاديه. مي زعما باش نقص الوزن ديالي وباش نقاد لا فورم ديالي، هذاك الشيء كيكون بعد الحمل، وغادي ندويو عليه ان شاء الله في اون اوتر فيديو. والسبور كيبقى مهم بزاف للمراه الحامله، لان الهرمونات ديالها كتكون مخلطه بزاف وكتكون مضاعفه. فاحنا ديجا حنا العيالات عندنا لي هرمون مره كيتخربقوا لينا وسورتو في الدوره الشهريه. فبغيت نقول لكم ان في مرحله الحمل فكيكون اضعاف الدوره الشهريه. يعني نتوما عارفين في الدوره الشهريه كيفاش كنكونوا، ففي الحمل فريمون اضعاف. فالسبور مهم بزاف، انه كيخلينا اننا نخرجوا ستريس، نخرجوا الاكتئاب، نخرجوا بزاف الحوايج. فكيبقى امر مهم بزاف واللي كنصحكم به. بالنسبه للناس اللي كيسولوني من دول اخرى، حيت كيجوني دي ميساج كيقول لي دوي بالعربيه الفصحى، وكاين كاع اللي كيقول لي دوي بالسوريه ولا دوي بالخليجيه ولا شي حاجه. انا بيان سور ما نقدرش ندوي بالسوريه، ما نقدرش ندوي بالخليجيه، ما نقدرش ندوي زعما بشي لهجه اخرى. العربيه الفصحى صعيب شويه انني نهضر بها، يعني خاصني نوجد ونكتب وكذا باش يلا نهضر بها. هذا الشيء في الهضره العاديه. عاد الا جينا دوينا على لي مو تكنيك صعيب شويه، حيت حنا هنا في المغرب معروفه ان لي فورماسيون اللي كنديروا اي قرايه كنديروها فهي كتكون باللغه الفرنسيه. وسورتو هاد لي مو تكنيك في السبور، مثلا غير لي موسكل ما عندناش بالعربيه، كنقولوهم بالفرنسي. وانا كنحاول مره نقلب في الانترنت باش كنشوف باللغه العربيه شنو مثلا تمارين مقاومه، تمارين الكارديو. يعني كارديو كتبقى اون فرونسي ما بدلوهاش، مي مقاومه هي تمارين ديال الميسكولاسيون. دونك حنا في المغرب نقدر نقول شي واحد تمارين مقاومه ما يفهمهاش، يقول لي شنو هي مقاومه، اما الا قلت ليه ميسكولاسيون غادي يفهمها. حيت حنا في المغرب عندنا اللغه الفرنسيه غالبه شويه، وسورتو في هذاك الشيء لي مو تكنيك، لانه كنقراوهم بهذيك اللغه. وحنا براسنا دابا في هذا الدومين لي فورماسيون اللي كنديرو كيكونوا اون فرونسي، كاملين كيكونوا اون فرونسي في كل شيء. يعني لي مو تكنيك ما كنعرفوهمش باللغه العربيه الفصحى شناهما. انا كنحاول نقلب جو شيرش في الانترنت، كنشوف مواضيع، كنشوف دي سوجي، كنحاول نعرف باللغه العربيه شنو السميه ديال كل حاجه. مثلا حتى لي زيكزارسيس عندنا اولا التمارين عندنا ما كنقولوهمش بالعربيه. مثلا كنشوف في اللغه العربيه كاينه رفرفه اماميه، رفرفه خلفيه. غادي تقول لواحد مغربي رفرفه ما يفهمش اشنا هي، حيت حنا عندنا التمارين بالفرنسيه ماشي بالعربيه. دونك كنلقى صعوبه في انني نشرح. ولكن الا عندكم اي سؤال فيما كنتو في اي دوله خليوه لي في كومونتير وانا غنحاول نجاوبكم، واخا نعرف نقلب ونجاوبكم. وكنحاول انني ندوي بالعربيه، كنحاول بعض المرات ندير كلمات فصحى على قدر المستطاع، يعني ما نقدرش اكثر من هكا. وكل مره انا راني كنتعلم اكثر، وكل مره كنزيد اكثر، وكل مره غادي نحاول وعلى حساب الطلب طبعا. فيديو ديالنا سالات، جيسبر نكون فدتكم. ما تنساوش ديروا اشتراك للقناه ديالي، تخليو لي دي كومونتير، دي لايك، دي جيم. خليت لكم الراحه، السلام عليكم.